كنت جالسا في إحدى المقاهي، وجاءني أحد الأطفال المشردين. لم أكن أعلم هل كان منكسا رأسه خجلا أم ناظرا إلى حذائي. وقال لي بسعر خبزة تقنع الأيتام، خل أصبغ حذاءك، أهلي جوعانين. هاك فلوس، قلت له ولا تتعب الحال. رد بكبرياء وقال لي شبعانين. وحق أم اللي ماتت نص حروب الجوع، ما ناكل إذا مو احنا تعبانين. بيت الطين طاح وهسه صار تراب، أكل جلد المطر وانداس بالرجلين. أنا أملك قصر من الجروح كبير، يكبر كل دقيقة بعكس بيت الطين. هم تتمنى عندك جدم مثل الناس، نصبغ أحذية وعشنا العمر حافين. حتى المو شريف يصد لي باستحقار، كان هو الشريف وإحنا مو زينين. وإذا مرعيد خدي تبوسه بس لدموع، واحس نفسي غريب بين المعيدين. العمر رمضان عدنا بس بدون فطور، وعدنا فطور دمع مفطر الخدين. وبمدن الالعاب نصبغ من يجينا العيد، على الدولاب عين وعين على الرجلين. جهال الناس صعدوا فوق خد الغيم، وردت ويخوتي نصعد ما حصل بالدين. اقنعهم واقلهم احنا صرنا كبار، وحتى كبار صعدوا ادرى غمض العين. كبيرة القصة كلش واحنا حيل صغار، وما جيتك اجدي وما ردت لي عين. بس ما قلت لك تدري وقت نرتاح، مني قدر الله وما نظل عدلين، مني قدر الله وما نظل عدلين.